متابعي قناة حسن ميكانو، السلام عليكم. كما القاعده، كما ديما المليحه الاخوان، والجديد ديال اليوم سانديرو ستيبواي 2019، ضربه 160 الف، zéro صباغه، zéro صباغه في كلها، ما كاين لا صباغه لا والو. هذه الاخوان كيفنا واحد في بن صالح. غنخليكم النمرة ديال مولاها مباشره، تواصل معاه. اللي بغى الطوموبيله يمشي يقلب الطوموبيله، ولكن هذا السيد كنعرفو معرفه، كيدير المليحه الاخوان، كيدير النقا. السيارة الا ما كانت مليحة وعشاق، حيت كاين اللي عشاق، كاين غير مسكين اللي كيبغي غير يقول لك راه كنبيع ويشري، ولكن كاين اللي عشاق، تجيب ليه المليح يشري، ما جبتي ليه l'affaire واخا يكون ناقص في الثمن ما يشريش عندك. هاد السيد كيدير المليح، كيدير النقا، معرفة من طرف اصدقاء. هذا هو، نتمنى ان شاء الله الله يسخر. السيد قال لي المليح كاين 160 الف، شي 1300. اللي بغى، كما قلت لكم، اللي بغى النمرة ديالو غنحطها في صندوق الوصف ولا غنحطها الفوق في الفيديو الفوق. ما تدخلوش هنا، بغي like ديالكم، ال partage. كنجيب لكم المليح الاخوان. انا في اكادير، اللي بغى شي حاجة في اكادير نبرعو مرحبا، النمرة ديالي راه موجوده. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالنا. السلام عليكم.